السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا إن شاء الله اللي غنتطرقوا فيه النموذج ديال الفرد محروس رقم 2 بالنسبة للدورة الأولى بالنسبة لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. إذا في هذا الفيديو هذا غنتطرقوا للتمرين الأول والتمرين الثاني، وفي فيديو آخر غنتطرقوا للتمرين الثالث. إذا ليكزيرسيس الأول غنهضروا فيه على لا كومباريزون. La première question, comparaison de donc 11 sur 8 et 10 sur 7. خصنا نقارنوا هاد العددين هادو كما قرينا في الدرس. باش نقارنوا عددين يكفي انني نحسب الفرق ديالهم. دونك غنحسب الفرق ديال 11 على 8 ناقص 10 على 7. بطبيعة الحال باش نحسب الفرق بور كالكولي لا ديفيرونس خصني نوحد المقام. دونك غنضرب هنا في مقام العدد الثاني يعني في 7، وهنا نضرب في مقام العدد الأول يعني في 8. غتولي عندي 11 على 8 فوا 7 هنا وهنا فوا 7 ناقص 10 على 7 في هنا في مقام العدد الأول في مقام العدد الأول يعني في 8 في 8. سي بون. دونك 11 فوا 7 سي 77. هنا 56 56. 10 فوا 8 سي 80 sur 56. سي بون. غنحسب دابا الفرق، غنحتفظ بنفس المقام وغنحسب العملية في البسط. 77 ناقص 80 غتعطيني ناقص 3، وبالتالي لقيت دابا هذا الفرق هذا اللي حسبت لقيتو صغر من الصفر، لقيتو عدد سالب صغر من الصفر. الوغ غنكتب كو 11 على 8 ناقص 10 على 7 راه عطاتني شي حاجة اللي هي صغر من الصفر. هذا العدد اللي هو صغر من الصفر يعني الفرق صغر من الصفر. في الدرس كذلك قلنا إلا حسبنا فرق عددين يعني أ ناقص بي ولقيناه صغر من الصفر يعني أن العدد أ صغر من العدد بي، وبالتالي هنا عندي 11 على 8 ناقص 10 على 7 صغر من الصفر يعني 11 على 8 صغر من 10 على 7. دونك راني لقيت المقارنة. دونك 10 ou le 11 sur 8 il est inférieur à 10 sur 7. دونك الآن السؤال الثاني عنده علاقة بالسؤال الأول. كيقول لي déduire une comparaison de moins racine 2 fois 11 sur 8 et moins racine 2 fois 10 sur 7. دونك غنستنتجو المقارنة ديال هاد العددين. دائما فاش كيقول لك ديدوير يستنتج يعني كنستنتجو مما سبق، كنستعملو المعطيات أولا النتائج ديال السؤال السابق. الوغ السؤال الأول كان عندي لقيت هاد النتيجة هادي. الوغ غنبدا بها. On a 11 sur 8 il est inférieur à 10 sur 7. C'est bon. باش نحصل دابا على هاد التعبيرين هادو على هاد العددين هادو يكفي انني نضرب هنا في ناقص جذر جوج وهنا في ناقص جذر جوج. الوغ غنضرب هنا في ناقص جذر جوج يعني الطرف الاول ديال هاد المتفاوتة هادي، وهنا كذلك غنضرب في ناقص جذر 2. سي بون. قال لي في الرمز دابا واش غيبقى عندي نفس الرمز ولا غنقلب الرمز. دونك القاعده كتقول لي الا ضربت في عدد موجب كيبقى عندي نفس الرمز، ضربت المتفاوته في عدد سالب كيتقلب الرمز. هنا ضربنا في عدد سالب يعني غيتقلب الرمز. علاش قلبنا الرمز؟ كار دونك كار نعطيكم التعليل هنا موان راسين 2 يعني انفيريور 0 هو عدد سالب. علاش قلبنا الرمز؟ حيت ناقص جذر جوج عدد سالب. الوغ غتولي عندي لا كومباريزون دابا ديال هاد العددين هي هادي راني لقيتها. الان السؤال الثالث. دونك في السؤال الثالث كيقول لي كومباري 2 راسين 11 et 3 راسين 7. دونك لا تكنيك اللي غنستعملو هنا، التقنيه اللي غنستعملو هي اننا غنحسبو أس 2. دائما العددين فاش كيكون فيهم جذر مربع غالبا كنستعملو أس 2. يعني باش نقارن هذا مع هذا غنحسب أس 2 ديال هذا نحسب أس 2 ديال هذا وغنقارنوهم. دونك غنبداو اولا بأس 2 ديال العدد الاول.
on a 2 racine 11 le tout au carré. نشوفو شحال كتساوي أس 2 ديالو. باش نحسبوها هادي بطبيعة الحال كتعرفوا أنه عندي عملية الضرب هنا. alors 2 au carré fois racine 11 au carré. 2 au carré égale 4 fois racine 11 au carré. la racine مع أس 2 كتمشي كتبقى ليا 4. دونك 4 عفوا 11. 4 في 11 غتعطيني 44. سي بون. غندوز دابا نحسب أس 2 ديال العدد الثاني. 3 racine 7 le tout au carré égale 3 au carré fois racine 7 au carré égale 3 au carré c'est 9 fois racine 7 au carré c'est 7. دابا 9 في 7 تعطيني 63. سي بون. دونك غنلاحظ بان 44 صغر من 63. دونك ou bien alors 44 صغر من 63 وبالتالي 44 شنو هي؟ هو هذا. و 63 هو هذا العدد هذا. يعني 2 جذر 11 الكل أس 2 مالا صغار من 3 جذر 7 الكل أس 2. دونك دابا بما ان هاد لي نومبر اللي كاينين لداخل ديال أس 2 ديال نومبر بوزيتيف راه عندي الحق انني نحيد أس 2 وما غاديش نغير الرمز. الوغ غتولي عندي 2 racine 11 هنا il est inférieur à 3 racine 7. اتونسيون هادي كتكون صحيحه فاش كيكونوا لي نومبر اللي كاينين هنا بوزيتيف. فوالا راني لقيت لا كومباريزون ما بين هاد العددين هادو. سي بون. دابا السؤال الموالي عندنا فيه déduire une comparaison de 5 moins 2 racine 11 et 5 moins 3 racine 7. déduire une comparaison donc كما قلت لكم سابقا déduire هي استنتاج وبالتالي غنستنتجو على comparaison انطلاقا من الأسئلة السابقة. غنلاحظ أنه عندي هنا لا comparaison ديال 5 ناقص 2 جذر 11 5 ناقص 3 جذر 7. هاد العددين هادو ديجا قارنتهم غنطلق منهم. donc on a 2 racine 11 il est inférieur à 3 racine 7. c'est bon. alors غنشوف دابا شنو خصني. هاد لي نومبر اللي عندي هنا في هاد التعبيرين هادو كيفاش دايرين ils sont négatifs. يعني هاد لا كومباريزون اللي عندي هنا خصني ندوز لوبوزي. خصني ناقص هنا وناقص هنا. باش ندوز لوبوزي كنضرب في ناقص واحد. غنضرب الطرفين في ناقص واحد. الوغ موان 1 فوا 2 racine 11 موان 1 فوا 3 racine 7. واش غنقلبو الرمز ولا لا؟ غادي نقلبوه. علاش؟ حيت ضربنا في عدد سالب. ناقص واحد راه عدد سالب. دونك اش غيولي عندي دابا؟ موان 1 فوا 2 racine 11 سي موان 2 racine 11 ناقص شي زائد ناقص واحد في 2 جذر 11 راه هي 2 جذر 11 أكبر من موان 1 فوا 3 racine 7 ناقص شي زائد ناقص واحد في 3 جذر 7 هو 3 جذر 7. فوالا. الوغ هاني لقيت العددين دابا السالبين. هنا شنو بقى ليا؟ بقات ليا 5. غنزيد 5 في الطرفين بجوج وغنشوف. دونك فاش كنزيدو نفس العدد في متفاوته ما كيتغيرش الرمز. فاش كنزيدو نفس العدد الوغ غنزيد 5 في الطرف الاول باردون. دونك 5 زائد هاد العدد هذا اللي هو موان 2 racine 11 غيكون كبار من 5 زائد هاد العدد هذا موان 3 racine 7. دو وبالتالي أولا ومنه 5 زائد في ناقص غنحيدو الأقواس دابا. زائد في ناقص ناقص 2 جذر 11 أكبر من 5 زائد في ناقص ناقص 3 جذر 7.
سي بون. دونك حنا لقينا المقارنه ديال هاد العددين هادو. Maintenant, la question 5, كتقول لي A, B et C des nombres réels positifs. A و B و C أعداد حقيقية موجبة. بين أن A زائد B أكبر من أو يساوي 2 جذر A B. سي بون. دونك باش نبين هاد المتفاوتة غنطلق من واحد الحاجة اللي كاملين كنعرفوها، غنستعمل هاد الطريقة هادي، وكاينين طرق أخرى. دونك مثلا غنقول أن جذر A، شوفوا معايا، جذر A ناقص جذر B الكل أس 2. كنعرفو حنا أن أي حاجة، أي عدد أس 2 راه كيكون كبر من الصفر، كبر أو يساوي الصفر. أي عدد كندير ليه أس 2 كيعطيني شي حاجة كبر من أو يساوي الصفر. دونك غنحسب دابا هادي متطابقة هامة. دونك قلنا ألوغ غادي نحسب هادي متطابقة هامة، تعطيني جذر A الكل أس 2 ناقص 2 في جذر A في جذر B زائد جذر B الكل أس 2 أكبر من أو يساوي صفر. دونك غير هذا راه حسبتو أكبر من أو يساوي صفر. دونك هنا جذر A أس 2 يعطيني A ناقص 2 جذر A في جذر B راه هو جذر A B زائد جذر B أس 2 هو B أكبر من أو يساوي صفر. سي بون. غادي ندي دابا هاد الحد هذا ناقص الطرف الآخر، أولا عوض ما نقول غنديه غندير واحد الحاجة أخرى، واحد المتفاوتة إلا زدت فيها نفس العدد ما غاديش يتغير الرمز. هادشي قريناه في الدرس. ألوغ غيولي عندي A ناقص 2 جذر A B زائد B أكبر من، عفوا قبل ما ندير أكبر غنزيد هنا واحد العدد غنزيدو اللي هو زائد 2 جذر A B أكبر من صفر زائد 2 جذر A B. يعني زدت نفس العدد هنا في الطرف الأول وزدتو هنا غتعطيني A. إلا لاحظتو معايا ناقص 2 جذر A B زائد 2 جذر A B هما عددان متقابلان. دونك هنا ناقص هنا زائد غادي يعطينا صفر. اشنو غيبقى ليا؟ A زائد B أكبر من أو يساوي، شنو عندي هنا؟ صفر زائد أي حاجة راه كتعطيني نفس، صفر زائد أي عدد كيعطيني نفس العدد، صفر مكيأثرش على عملية الجمع. ألوغ 2 زائد 2 عفوا جذر A B. هاني بينت هادي اللي كنقلبو عليها. نتمنى انكم فهمتوا هادي. كاينه ميثود اخرى ولكن باش ما نطولش الفيديو اظن هذه هي السهله على الاخرى.